شقد قناته؟ 2000. 2000؟ رقيه ما بيهن ذا. شنو زكريا معود؟ شنو اليوم مو على بعضك؟ شبيه خي ضايج؟ مختنق full اليوم. خير اخي. ابدل كل شيء دا اسوي، دا انشر فيديوهاتي بالتيك توك ما دا يصعدن، ليش؟ ما دا اعرف. سهل يا معود، روح لهذا سجاد ما صاحبنا. يا سجاد؟ سجاد القيس 16 بالتيك توك، روح له. والله ما ادري بيه. روح له خي يصعد حسابك بساعة. وين بيتهم هو؟ وين فرع بالاسواق؟ اول فرع. حقوم اروح له. روح. انا يصعدك بساعة. شباب ما هو يا يما اليوم اسولف لكم الموقف بس دخل. السلام عليكم. سلام حبيبي. سجاد؟ هلا بيك. ولد المنطقة جيرانك دزونا عليك، جاي على الله وعليك. هلا بيك حبيبي. دا انشر فيديوهات بس مشاهدتي ما تصعد. شقد قناته؟ 2000. 2000؟ رقيه ما بيهن صدق. وتستهزئ تضحك ليش؟ لا مو استهزئ، بس انا حسابي صاعد. إيه صاعد، همين كنت كبداية يعني همين 1000 وصعد. عادي اتعب على روحك الى ان تصعد. زين بفلوس ماكو مشكلة. فلوس عادي، مشهد بسيط يعني ورقتين، واذا طلعك بطل الحلقة اخذ منك 5 ورق. 5 ورق تاخذها؟ إيه؟ كلها تاخذ هيك؟ ترى كل المشاهد هيك خليها ببالك، ما حد يصور ويا حسابه نازل. حسابك صاعد بعينك، 2000 عندك 2000 عندك.